شو اسمه؟ شاري. ساري؟ شاري. ولو فيك بدي شو اسمه كريب نيوتيلا، ما بدي فيها شيخ، وبدي شو اسمه. بدي خلص الاكل خلص. يلا الاكل خلص؟ ايه الاكل خلص. يلا بينا. Thank you. طلبت كريب، انا بحب الكريب كتير. حكمتيه بال شو اسمه بقه؟ ايه معجون اسنان. شو اسمه ساري؟ ساري. ايه ساري. ساري. بتغطي على الكل يا الله نفسي فرجيكم المطعم. لا هو مش اسمه احمد من مصر، اسمه احمد. بتغطي على الكل بتغطي. ما منا هون، منا هون يا اخت منصور. بتغطي على الكل بتغطي. يا عمري يا رفقاتي كيف بدي فرجيكم انا؟ بدي فرجيكم انا هلا المطعم وهيك كرمال العالم. فرجيكم هلا قد صار في عجقة. تعالوا شوف. قول مرحبا. مرحبا. بس ما في افرجيكم اكثر من جوا لانه في عالم قاعده. هاي وين بعلبك؟ راس العين تحديدا. سوريا ولا تركيا؟ لبنان. لا بسوريا ولا بتركيا. في عيد ميلاد. ايه شفتي يا بلو؟ شفتي سنور؟ عيد ميلاد عن جد؟ طلع عيد ميلاد اختي. عملت عيد ميلاد اختي هون انا من شي اسبوع. انعاد عليك من هلا. ايه. يا الله يا نديمة نفسي فرجيك شغلة بس. كمشك. هلا هلا. Okay انا like انا ما بحب الفواكه ابدا، لا التفاح ولا الفريز ولا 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 شيء، ما بحب الفواكه نهائيا. هي خالصة؟ ايه ايه خلص خدها خدها ما بدي اياها. ايه بس بحب مثلا الكريب ما اطلبها الا بس النيوتيلا، بس ما بحب ابدا شيء عليها ولا اي شيء ولا اي شيء ولا اي نوع. بيحطوا في منهم بيحطوا جالاكسي، منهم بيحطوا مدري، انا ما بحب، بحب بس لحالها. انا من لبنان، من لبنان. اوه عبود بعت لي بس ما بدي اطلع معك sorry، بس لانه هلا عندي. شكرا. وعيد ميلادك بعد شهرين يا عمري. يا ضفيرك، حبيت ضفيري. ايوه شكرا. BM مرقت دور اغاني. ايوه بس ما بعرف هاو العالم بتغطي على الكل، بتغطي. لما عيوني بتطير قلبي. جمالك العربي يا عمري، بس ال style كتير حلو. thank you، شكرا. بتغطي على الكل، بتغطي لما علي. يا الله تصدق الإضاءة أحلى هيك عن جد يا بلو. بتعرفوا شو لك شو الضوية؟ شوف هيدا حطيتها هيك بس لأن إضاءة شوف مش حلوة إضاءة المحل بتعكس. ها هيك بس أحلى من ال ring light قصدك. okay باميلا وين فلتاني؟ يا عمري فلتاني عم جيب امك من تحت الجسر. عرفت كيف؟ عم ضب امك، عم ضب امك من الشوارع، وين بدي افلت؟ بس لاني هلكت انا جيب امك من هالاوتيل من هالاوتيل من تحت الجسر تحت الجسر، قام قلت يا بنت تعي تعشي تيرجعي عندك طاقه كرمال تروحي تلميها لامه. عرفتوا وين فلتاني؟ حبيبه يلا كبس. بدكم هيك حبيبي لساني طويل، اوعى تستخف، اوعى تستهونوا فيي. بده انا هلا مثلا ليش غلطت مع، ليش عم تغلط؟ شو غلطت معك؟ ما غلطت، ليش عم تغلط؟ يلا كبس، جبت المسبة لأهلك، جبت مسبة لأمك، وأمك هلا بتكون قاعدة و انت خلصتي شغل يعني عم تدوري على اصحابك؟ لا يا عمري انا ما بشتغل، انا بضب اللي مثل امك. انا بضب انا بقعد معزز مكرم ببيتي، ما بشتغل. والله ما رأيت رجل يستخف يستلذ بإهانة الأنثى إلا وهو مهان بين أوساط الرجال. يا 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 ذكورة. هيدا أسود. جمال حلو بس اخلاق للاسف. ولا انا اخلاق حسب الشخص اللي عم يتعامل معه. يعني انا برد الاساءه بالاساءه، بتحترمني بحترمك، بتسيء لإلي بسيء لامك ولإلك، بتشوفني بعين بشوفك بعين، بتشوفني بعينتين بشوفك بعينتين، بتمشي لي خطوه بمشي لك خطوه، بتمشي لي بلاد بمشي لك بلاد. يعني العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم، صح؟ ولا انتم بدكم العالم تبهدلني وانا اسكت لك كرمال حضرتكم تنعجبوا فيي؟ جعل 60 عمركم اذا بتنعجبوا، شو فارقه انا معي؟ شو مينكم انتم؟ بيغلط يغلط، دخل هالعيون دخل قلبك. خلص خلص okay يا ديما، شكرا، thank you، شكرا. لا انا بلبنان. ديما بيبو بدكم كريب يا روحي؟ طولي بالك ولا بالي طويل، ولا بالي طويل. ألف هنا على قلبك، على قلبكم. ما عادش بدي البيبسي. شو عملتي فيي يابا يابا يا هالصبي يابا يابا. شو اسمك؟ باميلا. مراسم مربع خراس يا خالد. أنا راسم مربع. الله يسامحك، الله يسامحك دنيا وآخرة. بتغلط بتغلط وأنا ما عندي لسان يحكي. حلو شعرك حبيبي، عراسي. عملوا لي follow ايه تشوف هودي 370، كان عندي بال live 2000 2000. شوفوا وينني، بس اطلع جولات يختفوا. حتى ناكل كريب. افتحوا تمكن انت وياها وياها. كلي لا تستحي، احنا اهل مام. انا بدي استحي يا حرام. احتاج حبك على قلبك يا عمري. ما بتستحي؟ انا اذا وين بدي استحي؟ ليش بدي استحي اذا عم باكل عادي؟ قلبك يا عمري. عقلبك يا روحي، عقلبك. يا حتى نتساير شوي قبل ما سكر. الله، هلا وين الصبايا؟ ما في ابرم لك، ما في ابرم لك لانه عارف في عالم قاعده. راس بوزك. لا لا ماشي جلاده. ليش ما تعزمين؟ تعال كل عيب، اكيد عيب، في خصوصية عالم. ليه؟ على قلبك يا فاندو. ثبت في كازور؟ لا ما ثبت فيل يا عمري. قصدك بس انزل على جبال؟ اكيد بس انزل على جبال اكيد عند بدي اعملكم كزدوره بجبال، لانكم صاركم زمان، صاركم زمان ما شفتوا، صح؟ اكيد يا عمري، بس مش السبت، ما السبت بنزل، السبت نازل مش السبت. ايوه نبي نشوف كل جبال عراس تكرموا. تكرموا. فوق فوق في مطارح، بس انا مش عارف. نبي نشوف جوني. اخ اتركوني بحالي رفقاتي، بفرجيكم جوني. اي متى نازلة على جبال؟ السبت. السبت. هاي. طيبة. ما بنشوف ال down. حبيبي روح على انزل على لبنان، مش احسن لك؟ احسن لك. روح على لبنان، انزل خلصني بقى. بدي برمني لبنان. ايه؟ ايه. بتصدق ما بحب ال downtown وهول المناطق، مع انه كتير فخمين، بس ما مش جوي، ما بحبهم. والحمرا ايوه ما بحب. يا الله. هلا مساكن. شو بدك تشوف يا FFA؟ شو بدك تشوف يا عمري؟ قلي. قلي يا قلبي قلي. قصدي الأجواء. يا لك العجقة والعالم. لك العالم والعجقة. يعني يا ريت في فرجيكم المطعم كله، بس في عالم قاعدة مش ظابطة أبدا. أشوفهم هون بس. إيه خلص بزيادة. مش ظابطة، عيب عيب عيب. wow الأجواء ناقصتنا. إيه تعا أهلا وسهلا. حلو، ورينا أظافرك. هو أظافرك. ايه خلص انت شو بدك؟ انت بس تجي انت ورفقاتي. يلا بدي اخليك. تعا تعا شوي، بدي اقول لك شيء. في واحد عندي اسمه فاندو. فاندو؟ ايه اسمه فاندو. حلو حلو، هو من الكويت. تمام؟ جميل. okay. كثير بحب النسوان، وجه له كلمة. يا ساتر يا رب. يا وجه له كلمة يلا. بص يا ماندو، اسمه ماندو؟ فاندو. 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 بص يا فاندو، ما تجريش ورا النسوان يا صاحبي. الله لا يسامحك، ريتك ما حكيت. اقول له ايه؟ لا. ماندو. فاندو. يا فاندو، بقول لك ايه، اوعى تجري ورا النسوان يا صاحبي، هيجيبوك لورا يا صاحبي، لا مؤاخذة يا اختي. بس خلاص. يا الله من واحد يا احمد. بس اغار خالص. فار فار فار. فمن شوفني ما في شيء. اخ يا قلبي. وين قاعد؟ بمطعم الرضا. شكرا شكرا، الله يسعدكم، يقبرني قلبكم، جعلني من خلا. طعم الرضا. اهلا وسهلا. يا ليك عملوا لي follow. سلام يا يا سلام على الطعام. هلا شفتوا قد مزعجين؟ ما انتم شايفين العالم قد في عجقه، شايفين قد في عجقه، بزمروا هيك. شو مزعجين؟ عم بقلبك شو مزعج. عمر شكرا. اشتركوا بالقلب الحد اسمي، ما تصغروا. هيدا بلبنان بعلبك. روحوا وقفي على الشارع، رح تسوي ازعاج اكثر من هيك، بعرف. على قلبك يا عبد الله، شكرا. ممكن نشوف الفستان؟ لا مش ممكن. شكرا على الاشتراك. هاي. عمري 26. أهلا. حبي أنا style الغزل يقبرني. لك عملوا لي follow. Thank you. أنا من لبنان. أنا ما شكل عمرك أكبر من 26. عم كذب عليكم، عمري 60 سنة. محلى عيونك، الله يسعدك. لازم حسك عطول عم بتحبني. اسمعوا، انا ما انا مع الانانيه، ما بيرضيني الحب العادي. ومعي رح تتعب، انا مريضة اهتمام. حب مات، ما في شي مات. حلو وذكية. المهم يا قلبي يلا سيروني، لانه على 9 بدي سكر. 9 على القد. قد صار لي فاتحه؟ فرجيني. اوه ساعتين. هلا بس روح هلا بروح على البيت بعد شوي، okay، وبرجع بفتح على الساعة 10 live اذا الله راد. ماشي يا روحي. هالمطعم اللي انا قاعدة فيه بالحرب اللي صارت بلبنان، هيدا كله تدمر، كله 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 دمروه، يعني ما ضل شيء، تراب دمروه. يا مصطفى، مطعم الرضا صح.